Bonjour. Alors, on va continuer avec ce qu'on a vu la dernière fois. Donc, le système de CDM. Donc, voilà, on a expliqué. Je rappelle rapidement. Quoi, le CDM, ce qu'on appelle le centre de modulation, ou le centre qui a les points كاملين ديال l'arrivée et les départs vers les autres studios. Donc, تكون l'installation complète. Ou هنا كنبقاو نديرو les affectations. Bon, هادشي راه تيكون حتى au niveau ديال حتى au niveau ديال ce qu'on dit le TV نفس البرانسيب. و bien sûr plus هادشي كيكون aussi عنده le système اللي كيمشي envers les émetteurs. Donc هو ملي كيدير من هاد لو سونتر دو موديلاسيون كدير لا ليزون فيغ هاد لي زيميتور. دونك هو اللي كيافيكتي لي ديبار ديال كل ستوديو فيغ ان ايميتور غادي. دونك سا سي لو برينسيپ جينيرال، حاولنا نشرحو رابيدمون. مانون علاش جبنا هادشي؟ جبناه باش كنهضرو باش جبنا السيدان باش نمشيو في اتجاه شكون هادي. اون دي هاد لا ليزون ما بقاتش كيديرها فيزيكمون يهز لي كابل ويبرونشي اكسيتيرا. نو ولات دوز ان سيستم سكون ابل كيتسمى لو سيستم دو ماتريس. لي ماتريس هو اللي كنا قرينا في المات، سي سيستم دو ماتريس. دونك تيكون عندك فيه دي بوين، داكور، تيكون عندك فيه دي بوين دونك كوم سا. وهاد لي بوين كتليهم نتايا، هذا هو لو سيستم دو ماتريس. وانت كتبقى تلي دوك لو بوين مع بعضياتهم على حساب لو بوزوان. دونك هذا اوليو ما كتبقى دير هاد لي بوين انت كتبقى تليهم دون مانيير مانيوال اكسيتيرا. شنو كتولي كدير؟ كتولي كتليهم ب ماتريس اوتوماتيك، ان تروك الكترونيك انت غير كدير لو شوا وكيتحيد. دونك الا جينا نشوفوا هاد لو سيستم شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بان مني جات لا تكنولوجي اي بي اون بو دير نقدروا نتخلاو على هاد لو سيستم سونتر دو موديلاسيون هذا كومبليتمون. علاش؟ باسكو كل اش كيولي عندي كل نوفو انجستري، كيولي عندي chaque studio. هذا هو لو ستوديو on dit STX par exemple، كيبقى سميتو ستوديو اكس، كيولي كونيكتي مع واحد اون لا دي، كيولي كونيكتي مع واحد لو سويتش. داكور، دونك كاع لي ستوديو كيكونوا كونيكتي مع داك لو سويتش. و بيان سور كتكون واحد غادي يكونوا هذاك ندوي دابا على لي ستوديو اي بي. هنا كيكون واحد لو كور هو دو جيستيون. دونك كل كونستركتور شنو كيسميه؟ لي كونستركتور دو اي بي. غادي نشوف معكم هادشي من بعد اللي باغي نشرحو لكم غير باش نفهموا الكونسيبت ديالو. عاد نشوفوا عاد نشوفوا لي كونستركتور و لي كور اكسيتيرا. داكور، دونك هذا هو البرانسيب اللي غنهضروا عليه بور لو مومون. دونك هاد لي كور هادو اللي غنهضروا عليهم شنو كيوقع فيهم؟ هو انه ملي كنجي عندي لا ماشين شنو كيولي كنحل عندي ايكرون. فوالا، ايكرون دو بيسي. يعني هنا كيكون عندك هنايا بيسي، هادي ايكرون. وهنا في هاد البيسي شنو كيولي عندي؟ بيان سور كل ماشين كيكون عندها ادريس اي بي ديالها. وبيان سور كنجي كندير كيكون عندي واحد لو كور هنايا، داكور، كيكون عندي واحد لو كور هنايا اللي فيه كندير لي زافيكت كندير لي زافيكتاسيون. دونك مابقاش نتعامل كل ادريس اي بي كنعطيها لا ليون السميه. دونك كنعطيها واحد السميه هي اللي باش كنبقى نتعامل. دونك ملي كنجي لا ماشين شنو كندير؟ كنقول بون عندي مثلا شنو كيولي عندي؟ كيولي عندي كوندي ستوديو Y ان 1 لونطري 1 ديالو ولا ليكستيريور 1 كما قلنا. كيولي عندي في البوست هادشي اون فوا كنتكونيكتا للبوست ديالي كنولي كنشوف هادشي ياك.
STU Y مثلا extérieur 2. الله يخليكم اللي ما تبعش الكور الحصه اللي فاتت الفيديو اللي فات راه غادي يلقى مشكل باش يفهم هادشي. STU Y بيجام. فوالا داك شنو كيولي عندي دابا؟ كتولي عندي لا كوني فوالا كيولي عندي هاد لا ماشين هكا عندي في بيسي ديالي، وبيان سور كنولي انا كندير لافيكتاسيون اللي بغيت. مثلا STU هنا كنجي مثلا اون فاس هادي STU Y مثلا في الاكستيريور ديالو غنصيفط فيها مثلا بي جي ام اكس ديالي انا. دونك هذيك لا جيستيون كلها اللي كانت كدار او نيفو دو سون بيان سور راه لي انستالاسيون فيزيك كيبقاو، غير هو ما كيبقاش الكابل اون دي ما كتبقاش حاجه سميتها كابلاج دو سون. الكابل دو سون الوحيد اللي كيبقى هو الكابل دو سون اللي كيربط بين الميكرون ولا طابل. لو ريست كله سي سون دي كونيكتور ار جي 45. دونك لي كونيكتور ار جي 45 كومون دي كيمشيو فواحد الكابل اوديو فواحد الكابل بلوتو ريزو انفورماتيك، وداك الكابل ريزو انفورماتيك كيكون بلاندي. دونك هنا غير باش نعاود نذكركم فوالا ار جي 45 هادو هما لي كونيكتور كون عندي، والصغير ديالو كيكونوا فيه 8 ديال لي فيل، والصغير تيكونوا فيه 4 اللي هما ديال لا تليفونيك كون لابيل ار جي 11 كيكون صغير. دونك هذا هو الار جي 45 هاي ديالو واضح. دونك سي فو رماركي ان تروك هادو كيكونوا واحد لي بارتن دو كويفر اللي تيكونوا تورسادي دونك تيكونوا بلاندي، يعني اصلا مديورين باش يديو لي دوني. دونك ما كي الكاليتي ما كتنقص ما حتى شي حاجه، كتبقى عندك لا كاليتي اللي غادا. فوالا ا كومون سا سباس. دونك 8 ديال لي فيل كاين سيستيم دو كولور ماشي ضروري نحترمو، فغير هو لا كولور اللي درت من هنا نديرها في الجهه الاخرى، غير هي بحال اللي كنديرو في لو سون. il faut respecter la norme باش الا خسر لك شي واحد هنا تلقاه في الجهه الاخرى tu peux récupérer. داكوغ tu peux récupérer بلا ما تمشي تشوف الجهه الاخرى وتريكوبيري لو كولور ديالك، تمكن تحترم لا نورم وتمشي اكسيتيرا. دونك غير هو اللي درتي في هاد لو بوين يكون في الاخرى. دونك كاين ترتيب اللي كيدار. غادي نحاول نشوف معكم كومون سا سباس، فنشوف لكم فيديو اللي كتهضر على هاد الار جي 45 كيفاش كيركب. دونك اون ا دي هادو هما اللي كيمشيو هما اللي كيوليو دايرين لا كونيكتيفيتي. هو هاد لو كابل اللي كيوليو دايرين لا كونيكتيفيتي بين السويتش وبين لو كور. دونك كلشي لي ماشين اللي كيجيو كيتكونيكتاو. دونك عرفتي شحال كنربح او نيفو د الكابلاج؟ دابا ايماجيني انا نحسبها معكم. دابا ايماجيني عندي ستوديو اكس، غير ستوديو اكس الا رجعنا ليماج الا رجعنا ليماج اللي فاتت، سمحوا لي الا رجعنا غير ليماج اللي فاتت لاحظوا هاد ستوديو خاصو كابل ديكستيريور ديال اللي غيجي ليه، وإلا كان عندي ليكستيريور 2 خاصو كابل اخر، ولا عنده الاوت خاصو كابل اخر. دونك هذا غير باش ندير هاد لو سيستيم اللي انا داير دابا فيه 3 في الاكستيريور 1 و 2 والبي جي ام. هاد ستوديو بوحدو ايكال خاصو 3 ديال لي كونيكتيفيتي مع السي دي ام. 3 ديال لي كونيكتيفيتي مع السي دي ام يعني ستيريو يعني دوبل، يعني خصني 6 ديال لي كابل. وتصور انت كاين في البريمي ايطاج السي ولا في الدوزيام ايطاج والسي دي ام كاينه في التروازيام ايطاج. دونك حسب شحال من المترو عندك، sachant que le câble de 100 ça coûte cher. D'accord, ça coûte vraiment cher. وما يمكنش ندير فيه الغودوندونس لان ça coûte. وكنجيب لو كونيكتور ديالي داكوغ. الوغ ملي كيولي عندي 6 ديال لي كابل، دونك غير باش يمشي للسي دي ام 6 ديال لي كابل شحال فيهم من المترو؟ الا كان فيهم غير 10 متر و افيك ان كابل اللي كيسوا واحد 50 درهم 10 متر، راه 10 متر راه ولات عندك واحد 500 درهم. الوغ 500 درهم ضربها في 6 راك وليتي فواحد 3000 درهم، زيد على لي بري ديال لي كونيكتور زيد لا، وما عندكش لا رودوندونس الا خسر لك واحد ولا تقطعو طرا فيه شي مشكل هذا. وعاد لو ستوديو مع لي ماشين اللي معاه مع ليكتور سي دي مع هذا كله خصهم الكابلاج ولي كونيكتور. دونك سا كود لارجون. هنا لا، هنا كتولي كدوز كابل واحد للسويتش صافي، وكيولي كلهم كونيكتين في كابل واحد للسويتش كاع
ستوديو نقدر ندوز ليه دو كابل، واحد كيبقى رودوندونس، الا تقطع هذاك ولا طرا فيه شي مشكل دوز الثاني. كندير كونيكتور و سا كوت غيان، لان راه الكابل المخير بلاندي ما يساويش 8 دراهم. كون جو دي الكابل المخير، ها جو بارل ديال الكابل البلاندي صحيح المخير كاع اللي ما يطرا فيه لا مشكل حتى شي حاجه. دونك هنايا هادشي فين كيولي، وكتولي عندك لا جيستيون فاسيل. دونك شنو كيندير؟ كتولي عندي هاد لي ماشين، هاد لي ماشين كلهم كيتكونيكتاو كيولي عندهم غير ادريس اي بي. دونك بوين هادي ستوديو اكس اكستيريور بوين. دونك شنو كيولي عندي؟ كيولي عندي هو جيب لي، هو ما جيبش، هو جيب كابل واحد، ولكن ملي كيجيب الكابل واحد ملي كيطلع شنو كيعطيني؟ هيا مثلا جابت مثلا ستوديو ايكغاك، نعطيه واحد لادريس اللي هي 192 بوين 168 بوين 10 بوين 5. هذه لادريس اي بي د لا طابل ياك، ولكن اون فوا كتوصل ملي كتعطي لادريس اي بي ما كنبقاش نتعامل انا بلادريس اي بي، تندير ليها لاليونس، تندير ليها السميه اللي كنبقى نعمل بها انا اللي هي ستوديو اكس اس تي يو ايكغاك مثلا. فوالا اس تي يو ايكغاك هي هادي لادريس، وهادي سميتها اس تي يو ايكغاك. مزيان. دونك هنا كتولي عندي هاد لاليونس. داكوغ تفهمنا؟ كتولي عندي هاد لاليونس ها هي اس تي يو ايكغاك. مزيان. دونك ولكن لو سيستيم دو كور اون فوا كطلع انت راه عندك ادريس اي بي وحده، ولكن راه في لو سيستيم ديالك هذيك 192 اس تي يو، ولكن كيعرف ما كيعرفش اس تي يو، نو كيعرف لي زونطري اللي كاينين في اس تي يو. سيتادير انا ملي كندير واحد لو ميساج اس تي يو اكستيريور لو ميساج كيمشي لا طابل، ولكن كيمشي لا طابل اون فوا كتشدو كتعرف اين اونطري غيمشي ليها. دونك سي ان بو كومبليكي، ولكن حنا غادي نبقاو شويه بشويه اون فا ايساي ديكسبليكي هادشي. دونك اون فوا كنعطي اس تي يو راه ملي كيدخل لو كور اس تي يو حيت اون فوا كتطلع لا ماشين راه عندها سيستيم ديكسبلوطاسيون. دونك اس تي يو كتعرف راسها من هاد اس تي يو فيها البور فلان فلان فلاني. دونك انا ملي كيطلع ليا في لو سيستيم كيطلع ليا اس تي يو او نيميرو دو بور. دونك كيعطيو تا نيميرو دو بور كيولي عندك هي اللي كنسمي انا اكستيريور 1 اكستيريور 2. داكوغ سي الميم برانسيب. بحال غتقول لي مثلا انا نشرحها لكم، مثلا ملي غتجي ليكول، ليكول سابيل ايباغ ياك. دونك لادريس الايكول هي لادريس ايباغ بولفار محمد 5 اكسيتيرا، هذه لادريس اي بي ديال ستوديو ايكاك. ولكن اون فوا كتدخل ايباغ ملي كتجي الصباح تقرا كتدخل ايباغ كتقول شمن صال عندي، فهمتيني؟ دونك كتمشي لاصال ديريكتومون اللي عندك. نفس البرانسيب ايكاك اون فوا كتطلع هي في داك لوكو سي ان سيستيم، الى ان سيستيم ديكسبلوطاسيون. وفي لو سيستيم ديكسبلوطاسيون لا اي اباراي اي بي الاوديو سور اي بي كتدخل كتعطي لي زانترفاس اللي عندها. دونك لا طابل كتعطيك لي زانترفاس اللي عندها اوتوماتيكمون بحال دوك لي صال. دونك راه هي ادريس وحده، ولكن في الداخل كتلقى في لي صال اللي عندك في لاصال نفس البرانسيب. وكتلقى عندك هذه الاكستيريور الوغ لو سيستيم كيولي كيصيفط ميساج، ولكن ماشي كيصيفط ميساج اعتبارتي لا كيصيفطو لذاك لو بور اللي بغيتي، ولكن ياخذ من داك لو بور اللي بغيتي نتايا. داكوغ. دونك هنا ايماجيني راه ماشي ربحنا فريمون، راه ماشي ربحنا غير سميتو، ربحنا énormément de trucs au point de vue de gestion, de la maintenance, le prix ديال الكابلاج اكسيتيرا. حتى لا جيستيون دو مينتونونس ما كتبقاش عندك مشكل، كيولي عندي السويتش دايرو كنولي ندير سويتش اخر معاود انستالاسيون وحده اخرى اون باراليل. شي حتى طاح ليا هاد لو سويتش اون بان كي باسكيلي اوتوماتيكمون فيغ لوتر. هاد لو سيستيم كيتسمى ان سيستيم دو ريدوندونس، ما كيبقاش عندك مشكل. دونك سي تري امبورطون هادشي اللي غادي فيه ديال لادريساج اي بي. دونك جو في فوار كومون فيغ لينا خصنا نهضروا على لي زيكول دابا ديال هاد لادريساج اي بي وهادي. دونك اوروزمون اون في ديجا لي بي فيمينان، فنهضروا دابا على لي زيكول سيتادير في لي زونتربريز اللي دايرين هاد الاوديو سور اي بي، حيت باقي ان بروبليم ديال دونك باقي تكنولوجي جديده باقي فيها مشاكل، ساشون كيلي لا دوبوي 2005. دونك دونتي ريفيرا كيما صيفط لكم في داك الفيشي بي دي اف هضرنا عليه ديك النهار. غنحاولوا دابا اننا نشدوا كل فيشي، كل ايكول ولا كل كونستركتور بوحدو شنو اللي عنده، شنو هما لي بوين فور ديالو، شنو هما لي بوين فابل ديالو اكسيتيرا. دونك هاد لو سيستيم سي لافنير.
Donc ça, c'est pour TV, soit c'est pour radio classe déjà audio. C'est même pour TV. Il y a déjà les switch. Il y a les switch déjà, ça fait X temps qu'on a les switch de 1 giga. C'est-à-dire 1 giga par seconde. Donc capable de transmission en full HD. Trop rapide. Donc ما كيبقاش ما بقاش مشكل بلا même qualité. Juste les systèmes اللي غيكونوا عندك les systèmes اللي غيكونوا عندك دو تريتمون خصو يكونوا عندهم دي بروسيسور كبار ورام كبيره اون نيفو ديال التي في سي با كوم لا راديو مي غنربحوا بزاف ديال الحوايج لا جيستيون رابيد لا جيستيون تاع هذا دونك بور كومبروندر اون ماشين كتكونيكتا لو سويتش كتدخل عندي في لونتوراج اي بي ديالي دونك ملي كتدخل عندي في لونتوراج اوديو سور اي بي هذيك لا ماشين بيان سور فيها ان سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي خصو يكون اديكوات اي كومباتيبل مع سميتو مع هاد لا كاليتي دونك هاد لا كاليتي هادي دونك خصو يكون كومباتيبل وبيان سور اون فوا كيطلع كيعطي واحد لو سيستيم ديالو وبيان سور الاكثر من هذا هو انه دوك لي زونطري اللي عندك 12 اونطري كتسميها اللي بغيتي وكنقدر نلعب فيها سي با كوم لي طابل انالوجيك كنقدر نلعب فيها كيف ما بغيت مثلا طابل انالوجيك لا فوا 1 الا درت فيها الا بغيت فيها ميكرو خصني نبرونشي فيها ميكرو ديريكت لا فوا 2 بغيت ليكتور سي دي خصني نبرونشي ديريكتومون لا هنا شنو كيولي عندك لي ماشين كلهم كونيكتين غير بهذا ودوك لي فوا ديالك كنافيكتي اللي بغيت مثلا لا فوا 1 بغيت فيها مثلا ليكتور سي دي كنمشي كندخل لو سيستيم كنقلب على ليكتور سي دي عنده ادريس اي بي عنده سميتو ليكتور سي دي كنافيكتي لديك لا فوا وكنعطيها سميه دونك كيولي عندي كلشي كتولي عندي غير جيستيون فيرتوال سور بي سي غادي نحاول انستالي واحد سميتو البروبليم اللي كيكون هنايا الاي بي اللي كنطيحوا فيه بصح هو خاص لا سينكرونيزاسيون لان ما خاصنيش داك الغوتار يكون كبير دونك خاصني لا سينكرونيزاسيون اونتر لي ديفيرونت ماشين بون هادشي هما لي ديتاي ديال الاوديو سور اي بي اللي غادي نهضروا عليهم ان شاء الله ce sont des trucs vraiment trop compliqués j'espère تحاولوا تتبعوا معايا comme il faut parce que يعني من الاخر ça c'est de l'avenir d'accord هادشي كله اللي قرينا بوندون هاد لي 2 ans قرينا لي باز قرينا هذا درنا ندخلوا في لي تي بي هادي وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم لانكم ما كانتش هاد كورونا سانسيرمون دابا كون حنا كنديروا في لي تي بي سور ميكسات سور لو تيران سور بون هادشي سي بيان باسكو هو سي الميتي الحرفه خدينا لا باز دابا كانت الحرفه مي هادشي تقدر تراترابيه وتاخذه دونك هاد كورونا يمكن جات حاجه مزيانه اننا درنا هاد الاوديو سور اي بي ما كانش يبقى لنا الوقت فين نديروه دونك peut-être que c'est l'occasion حاولوا تركزوا معايا et crois-moi ça c'est de l'avenir مادام درتو الاسانارتي جات درتو لا ماب مورانا لي شين بريفي غيبداو يديروه برا هادشي اللي كاين والناس ديالو اللي فاهمينو قلال دونك الله يرحم لكم الوالدين حاولوا استاناتو ستان بلوس اللي ما كاينش عند بزاف ديال الناس سون دي تروك لي اصلا ماشي نامبورطو كي يقدر يقريهم علاش ولا يقراهم علاش لان قلال لي زوندغوا اللي كاينين دابا الناس خدامين بهم والناس اللي داروا لانستالاسيون ديالهم سي سا لو بلوز امبورطون حتى اللي خدام في ليكسبلوطاسيون راه غير اوليو كيولي كيبان له ايكرون هادي وكاتبين له السميه اكسيتيرا مي حنا اللي كدير لانستالاسيون عاد تعرف لي زافيكتاسيون هادي وهادي alors si vous avez des questions n'hésitez pas الله يرحم لكم الوالدين حاولوا تحطوا لي كيستيون ديالكم حاولوا تقلبوا حاولوا تشجعوني حتى انا باش دوني دو بليس نمشي معكم بعد نقدر نجيب دي بيتيت ابليكاسيون ونشرحوا كومون سا سباس اكسيتيرا دونك جيسبر انكم تعطيو واحد الانتيري كبير لهاد السوجي لان سا سي لافنيغ بغينا ولا كرهنا سي ديجا كانت لانالوجيك دزنا للنيميريك الحمد لله درت معكم لي لانالوجيك درت معكم لي تي بي نيميريك ديال لا يو اس والاس بي دي فاش شرحنا كومون سا سباس دابا نفس البرانسيپ دزنا الاي بي دونك سي اون ايفولوسيون دو نيميريك دونك الاي بي راه هو في لو سون نيميريك يمشي غير لو سيستيم دو ترانسميسيون اللي طراو فيه هاد لي شونجمون اكسيتيرا دونك جيسبر نلقى دي كيستيون جيسبر نلقى الناس اللي تحاول تبحث وتجي تلوح لي دي كيسيون اكسيتيرا لان يدفعني انا دون دو بلوس ونقلب نعطي حوايج لي دو بلوس اكسيتيرا
Alors, bonne réception et bonne journée.